كم أود يا أمي أن أرى النجوم ليلا تتلألأ، أن أخذ منها باقة لأكلل جبينك وضعها تاجا على رأسك. سأدعي أبنائي وروحك هي أجمل منها منظرا. كم أود يا أمي أن أرى شذى الحقول وعدر الغابات يتصاعدان من الأرض كلها، أن أخذ منها باقة لأصنع بها عطرا لك. كلامك وحنانك ومعاملتك الرائعة هي أجمل ما تعطر به طوال حياتي. أحبك يا أمي. أحبك.